البارحة مريت دار المسنين وحزنت من شوف القهر والمصايب، شيبان في 60 ولا في 70 مرت عليهم في الحياة العجايب. قلت السموحة لكن عيالكم وين؟ قالوا علينا لكن النسل خايب، عيالنا تمشي بشورة النساوين والله يجازي من يكون السبايب. سكت ودنق واسبلت دمعة العين وهبت عليه من الليالي هبايب. قام يتذكر يوم كانوا بزارين ياخذ لهم في كل راحها لعايب، ويشيلهم من الأرض لا جاوا حافين ويبكون لا قد هو عن البيت غايب. واليوم يبكيهم وهو شايف عشين، لا عيال لا زوجة ولا به قرايب. يمقصر في حقهم أنت مسكين، لا تعق فيهم واطلب البر تايب. من عقب ما ربوا تبريت ذا الحين، لا بارك الله في لعين الصلايب. والله يا رجل فيه نخوة وبهدين إنه ما يرمي لها بذا الدار شايب. والله يا رجل فيه نخوة وبهدين إنه ما يرمي لها بذا الدار شايب.